ويجيك واحد يقول لك عندنا عصمة صغرى وكبرى، ما ادري والله. عصمة صغرى وكبرى مين اجى شلون وين ما ادري. ويقول له اركب بنفسي انت يا اخي. شنو عصمة صغرى؟ جاي يقول له انت مثلي. لا، شو يقول القرآن؟ أنفسنا وأنفسكم، معناته نفس العصمة. رسول الله عصمته مثل علي، وعلي عصمته مثل رسول الله. جاي يقول له أركب بنفسي بنفسي بنفسي، مثلي، ذاتي، شبيهي، بنفسي. ويجيك يقول لك معصوم عصمة صغرى. أبو غاضب يحب لك هيك طرقاعك، يوقف الصادق المعصوم صاحب العصمة الولاية التكوينية، يقف أمام أبو الفضل يقول له وأشهد لك بالتسليم. الصادق بعظمته يقول له أنا أشهد لك بالتسليم. إذا أبو فاضل المعصوم يشهد له بالتسليم المطلق لجنب رسول الله.